السلام عليكم، كريم مستا. اليوم 100 204 كازابلانكا بيكين. ولا 8 شهور وانا غادي في الطريق، قطعت l'Afrique، l'Europe et l'Asie، 15 دولة، 15,000 كيلومتر. تعذبت بالبرد والشتاء والثلج وفي الصحراء ديال اذربيجان والصحراء ديال كازاخستان والصحراء ديال désert de Gobi والصحراء ديال la Mongolie. ولكن الحمد لله تعوجت ولكن ما تهرست. واش نقول لكم؟ ممكن، كل شيء ممكن. خاص الواحد يبدا بشوية بشويه، وفي الاخر راه دار شي حاجة كبيره. بغيت نقول لكم اما راه الجهد الجهد كيعطيكم الحرية وكتمشيو بعيد. الجهد كيعطيكم الحرية وكتمشيو بعيد. فيما اللي درتوه كتلقاو فيه الراحة من بعد. هادشي بغيت نعطيكم المثال. انا عندي 70 عام وهنا درت 8 شهور ديال الطريق، 8 السوايع حتى 14 سوايع في النهار، والحمد لله راني كملت. اليوم غادي نلحق لبيكين، وكنشكر الناس اللي دعموني، ال groupe رحال، TCGC، MDJS، Hemolab et groupe Le Matin. بغيت نشكر هاد الناس كلهم اللي عاونوني، وكذلك كاع الناس اللي عاونوني بالكلام الطيب واللي شجعوني واللي وقفوا معايا فيما كنت. وكنشكر المغاربة كاع اللي تلاقيت معاهم في هاد 15 دولة اللي قطعت، وعاونوني وشكروني وشجعوني. وكنشكر كاع الناس اللي تبعوني في ال groupe كريم موستا. كنشكركم الف مرة، تبعتوني من الاول حتى الاخر وصيفطوا لي ال message. واخا ما كنجاوبكمش راني كنقرا كلشي. راه فطرت كنبكي كاع، كنبكي كاع، ولكن ما كنتوش تعرفوها. وكنقول هاد الناس اللي واقفين معايا ولا بدا خصني نكمل. كنكون عيان عيان، ولكن ملي كنقرا دوك ال messages كنقول ولا بدا خصني نكمل على هاد الوجه ديال هاد الناس وهاد الناس اللي عطوني فلوس وعلى الراية ديال المغرب. وكنشكر كاع les journalistes اللي وقفوا معايا، وكنشكر كذلك les autorités marocaines اللي عرضوا عليا، les ambassades اللي فرحوا بيا من الاول حتى الاخر. كنشكرهم كلهم، شكرا شكرا. وكنشكر l'ambassade ديال المغرب اللي غادي ديال بيكان اللي غادي يفرح بيا. كذلك راه كيكتبوا معايا، كيكتبوا ليا كل نهار. انا غادي عندهم، ما بقى ليا والو باش نلحق. و كنشكر كذلك كاع الشينوا اللي وقفوا معايا، الناس ديال الشينوا اللي وقفوا معايا من الاخر حتى لدابا، من الاول حتى لدابا. وكنسلم عليكم. ما بقى ليا والو باش نلحق البيكا. يلا السلام عليكم، كريم بوستا، تهلاو في راسكم.